اللهم صل على محمد وآل محمد. شلونكن حبيبات قلبي؟ شخباركن؟ ان شاء الله كلشن زوينة، ان شاء الله كلشن بصحة وسلامة وخير. ويا هلا وكل الهلا بيكن، القديمات والجديدات، كلشن وكلاتشن على راسي. شلون تفاعل؟ شلون تحبن ام علاوي؟ هيك اريدشن دوم متفاعلات متفائلات، كلشن حماس وحيوية ونشاط. والله العظيم نسخن الرابط ووزعنا على الحبايب، نريد نوصل 100,000. هسه يمتى نوصل؟ خاف تموت ام علاوي وما سوتشن حفلة باليوتيوب. اي والله ميطوني الدرع مال اليوتيوب غير خاف السودن. واليوم هنا نهت ما بي حيل، جيت ركاض من المدرسة، سجلت بصف اول ابتدائي. الحاصل تعال نشوف، انا قلت خليني اسولف، والله اسولف قبل لا اقضي الشغل. انا اقضي الشغل واروح وانه برجع اقوم خلشت منين الباب، بس دلون الباب خلشت، والله البيت القاه مقلوب قلب. هنا خل اسولف كان قصة هاي اللي هنا. شنو هي اللي هنا؟ هاي قاع شي اكيد البستان، الارض، بكل اللغات معلاوي تسولف وتحكي لكن ما تدرن. اسمع عن ضيم قلبي، والله اجيت اسولف لكن على ضيم قلبي. هنا انا شرديت بيومها الصدق، والله العظيم شرديت، ما عباتشن شرديت، طقت روحي. قلت بس خليني يوم اخذت الموبايل، قلت خاف اضيع عن اتيهن كل شي يصير، الامور دنيا هاي، حتى يتصلون بي يتبعون الموقع يلقون معلاه بيامي. كان هنا انا بيوم اشتغلت والحسين هسه تقول كذاب، والله ما كذبت، اشتغلت من الصبح لما ما صار العصر، ويوم عاين والقى الشغل نفسه، المواعين الوادم، المطعم المفتوح، ما حد يبطل الحلوق، ما تبطل اكل ترى هيك. والله كتب لي بالتعليقات الملابس شنو هي، كل ساعة واحد ينزع شكل، عندهم عرض ازياء، يا حتى يعني النظيف يذبونه بالغسالة. وانا بيوم اتعصبت وباوع، والله لا اضاوع الشعري هيك كوشة بعد لا تقوم علا. والله هاي واقع الحال المرأة العراقية ترى، مو تجيني وحدة هسه تقول لي ايه ما ادري شنو هي قاعد تسولفين، امهات الايه وخرن عني، صيرن على صفحة لاس حق ببطون كان ترى، وتدرون شنو اسوي بيكن. والله العظيم هواي بنات كاتبات لي ايه يا ايه يا بيع عمي دي روحها عندها صارت نازوكيات، ماكو مرأة عراقية تقعد تصرح شعرها ما مطير لي فوق. الله عليك شلون الشعر يصبع، بس انت تلاحقنا قبل لا جويسم يشوف كان هيك حط له شنهي وصيله شي مقطنا الحاصل. وخل ام علاء راح تطلع. شوف انا عندي سوالف هواي، خليني اسولف قصتي، قصة حزينة ما تختمر هاي العجينة والله العظيم. هنا وانا عاين يا والشغل شو رهت، كا هي الوادم شو ما مبطله، لا اكل لا نزع هدوم لا ضيم لا شاي لا ماي. وكان انا ركاض على العباية عليه ويركض وراي، وين رايحة؟ قلت له شوف رايحة انتحير اشري هي ما حد له شغل بي. وابو علاوي من بعيد يعاين علي، انا اشوف انا لو ابو علاوي يدري بي يعني انا شوية اتعصب، مو هواي، وين اتعصب انا؟ ابو علاوي من يخزرني خزرتين اطيح بالقاع، بس انا اقعد قلت خل شنهي اعيش اللحظة، عود بلك الله شوية تمشي عليهم، عود انا اليوم تعصبت وما ادري شنو، ولبست العباية وشردت وين رحت للقاع وين اروح، وخذيت الموبايل قلت فد مرة بلكي اموري تهدئ، راحتي النفسية تصير زينة واصور. صدق انا اركض والفروخ وراي. اي والله العظيم يركضون وراي. انا هنا ارتاحيت، قعدت شفت الماي هنا جاي زود مال الماي بالنهران، قلت خلنا اصور لهن شوية الحبايبي. وهم هنا علاوكو يطلع صوته بعد، إيه كان وين يروح عن معلاو لازق لاطش اهل علج. صوريت كان هنا الاجواء، ارتاحت نفسيتي. جن وراي هذول الجهال والبنات وقالن يما يما ليه حقي؟ قلت لهن شنو؟ قال ابوي يقول اذا ما تجي للبيت ترى بعد لا تجي، وبعد هواي سوالف شي اكيد. إيه. قلت له صدق شنو تعصب ابوك؟ كان قال لي والله يمه تعصب، وقال هاي شنو وين راح تروح؟ قلت تقول هاي بنات يقول قلنا له يبا ما راح تروح بس راح شوية تبدل نفسها. قلت لهن خلنا ردن، رديت انا شايلت لي حطبات من الخوف، شوف انا الخوف شو يسوي من جوز. رجعت انا شايلت لي كويرة حطب، هو يعاين عليه من بعيد، انا مسوي اروح عوده، لا ما ادري بروحي شنو سويت. اي خوف كان شلون. رجعت ذبيت الحطبات، قال شتك وين رحتي عود؟ قلت له كان غير جبت حطيبات. قال ها كان الفروخ يقول شردت امي. قلت له ليه صدق كذي اول تالي وين اروح؟ قابل انتحر قابل شنهي؟ قال ها عبالي وانا دزيت وراك البنات ترى وديت لك اخبار وما ادري شنو حكي. قلت له وصل وصل واصل واصل حسابك واصل ابو علاوي. قال ضحك ابو علاوي قال وصل الحساب؟ قلت له والله كفيت ووفيت. الحاصل الحطيباتي وانا كنت عاجزة. انا هاي الحطيبات هسه سألني معلاوي شو اللي كبير، انا ما اخبز بس نوبات دشوينا سمكات لو شوف شنو لقيت الحطب بعد مشمر وجاني التصريح والخبر العاجل جدا. فانا قلت بما انه وصلني عاجل خلنا نلم حطيباتي شنو يفيدني وقت الضيق. وش اسولف لكم بعد؟ والله العظيم بنات شني انا قاعدة من الصبح واروحين بيوم الصبح للمدرسة، والله يعني انام بدي انام بالمدرسة قد ما يعني تعبانة. وقبل لا اروح للمدرسة تقعد معلاوة ب3 تعاعي زين ايه اقعد ب3، انا غاسله لماعي الوادم الجوع بالليل، هاي الفيلق شاش ياكل، يتعشون 40 عشاء، يتريقون 40 ريوق بالعافية، بس الضيم علي والماعين والغسل حتى ديناتي صارن مدري شلونهن زين. واغسل الملابس الصبح، لا صار الصبح اغسل الملابس والهدوم شنهي ايه هدوم كان ايه والماعين وهاي، واروح ارجع منك القى الهوسه قايمة وطبخ ونفخ وعجن وخبز، وصار العصر وصار الليل وصار العشاء وصارت الهوسه وصار التدريس. والتدريس خوب هذا التدريس حطوه على صفحة. شلون كان بالتدريس؟ يما يمتى تجي يمتى تجي المدرسة شنو هي يمتى تجي العطلة؟ والله العظيم يما احس راسي كل ساعة وانا نب حفظت الدروس كلها، لو انا امتحن احسن. ذاك اليوم فكرت كان هسه لو ارجع للمدرسة مو احسن. شام الشرطي نشيط والله العظيم، حفاظ الشرطي نشيط انا بوحدي زين وعليه وما حفظه، راح للمعلم قرا شامل ونسى نشيط، والنوب شرطي يقف مدري شنو هي الحاصل. اجا اللي هو جاني قال قلت يما ترى انا قريت صفحة نص ونص، والمعلم قال لي ليش ما حافظ؟ قلت له ها استاذ. سكتت قلت له ها هسه المعلم شي يقول؟ قال يما شي يقول؟ قلت له يقول هاي يما ما الدرسه والله الا اروح للمعلم اقرا له انا الدرس حتى يصدق. قال لي لا يما. والله رحت للاستاذ قلت له استاذ السلام عليكم. قال وعليكم السلام اختي. قلت له خويا لا والله شنو خويا استاذ، لا شوف شنو لقيت المعارك والغاي كله، شوف والله خاف تقول. رجعت معلق. قلت له استاذ شامل شرطي نشيط، شامل يقف في الشارع يساعد الناس على عبور حافظتها زين. قال قلت له والله استاذ انا ترى محافظته وانا حافظته. ضحك الاستاذ قال لا صحيح. قلت له استاذ مخاف انت تقول هاي يما ما اي والله ما درسي ترى انا حافظه شامل شرطي نشيط وعليه وما حافظه. قلت له والله استاذ حتى لو قصدتهم ماعين. قال لا هم صحيح، هم الاطفال يوم يحفظون يوم ما يحفظون. والله العظيم اقول له عليه يوم ما ادرس بيوم عليه اللي يروح يعني نص حافظ ما حافظ، احس المعلم يعني ما ادري اقول خاف بينه ويخوزرني عبالك ما ادري مرتكبين جريمة والله عليه. وهسه قمت انا شو اسوي؟ اشرخه 3 راشديات 4 يلا يستوعب. شا شلون والله هاي السنة تخلص شلون؟ صدق ناجح الحمد لله والشكر، بس شنو القلب مشلوع. وهنا انا بيومها هاي زعبليت. ليش شردت؟ ام علاوي ما تقعد راح يوم ويا هاي هسه من زعبليتها وراها بيومين انا رجعت زعبليت، وراها يومين انا زعبليت. ام علاوي ما تقعد، ما احب الاشياء الظلم وتراكمه. اي هنا شنو هي فطايم اجت من المدرسة بعد لقيت هاي الاشياء كلها صايرة قدامها، فهي خطيه يعني من خوفها البنية ومن شوي احترق قلبها علي، وانا صرختها قلت لها هسه انا عاد غسلتهن تلم منهن، فهي خطيه لمت الملابس وهاي. اي هنا شنو هي صار المغرب كلش، هنا صار المغرب قلت خلنا نخبز. هسه تو شفت التنور شلته ترى هذا كان كنت اخبز انا، لا هذاك التنور شلته كان انا كنت كان زعبليت وكنست وهاي ونكتت، والنوب رجعته هنا. هسه خليت التنور مالي هنا ارتاحت نفسيتي شوية. اي. مثل ما نقول خذيت لي دوش، اي خذيت دوش شوية ريحت اعصابي. وهنا قلت خل اخبز، اي وانا عاجني والله قعدت. وش هنا فطومة قلت لها صوريني، صار مغرب كلش مغرب، لان مثل ما قلت شمس على ما لميت وسويت والخبز حار. احنا يحبون الخبزة حارة، خاصة ابو علاوي الخبزة لو بردت قال هاي باردة. هسه هواي بنات تقول لي احنا نخبز ونخلي بالثلاجة ما بالمجمدة، ليش ام علاوي انت ما تسوين هيك؟ ما ياكلونه، وخاصة ابو علاوي يقولها يعني يروح يشتري، والله يقول شنو ناكل خبز مجمد؟ انا اول مرة شايف خبز مجمد، لان هو ما متعلم. فانا شو اسوي؟ اخبز يوم بيوم، بس نوبات مرات اذا حسيت روحي تعبانة وما بي حيل اقب على اجيب لنا خبزات. اليوم انا ما بي حيل تعبانة، وخاصة هسه رمضان راح يجيني، رمضان كله انا اخبز يومي، لان رمضان بعد الافران تفتح ما بس مو بكثرة، ويا أهل يروح يا أولى الخلق وواحد صايم، فأنا أخبز بس ما أخبز هواي على قد عشاء، كلها كلش كلش أنا أخبز لي 12 خبزة 10 خبزات هذا عشانه. وهسه شو نقول بعد؟ شو نسولف وياكن؟ لو وصلت لهنا like واشتراك وتعليق من ايديكن الحلوة، خوش خوش ام علاوي. وخل اجيب لكن نصيحة الرمضان. شوفوا بنيات حبيبات قلبي، شوفن والله العظيم وما تحتارن، لان هواي بنات هواي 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 لو شوفن الانستا مالتي الترست ام علاوي شلون روتينك برمضان، ام علاوي شلون الفاطر والصايم، ام علاوي شلون بالجهال. معنا سوينا روتين، وهسه اليوم راح اسوي روتين وان شاء الله يفيدك. اي جويسم همه ما ادري شنهي، خاف جويسم بعد يظل يصيح، حياتها ما يظل يصيح. شوفن راح اول اجيب لكم اول نقطة، اول نقطة للصايم او للمفطر. اذا عندك مفاطير بالبيت انت راح تسوين الفطور وشي اكيد راح يزيد اكل، هذا الاكل كله احتفظي بيه وين؟ بالثلاجه. لا يجيك واحد يقول انا ما اريده هذا مال الفطور، هذا مشكلتك بعد، احنا يا وقت تفطر ظل صايم حالك من حالنا. زين ياكل منين بعد؟ لا تطبخين انت مرتين، اكو هواي بنات يقول احنا نطبخ، لا تطبخين، والله مشكلته بعد هاي ظلت يمه، يريد ياكل يريد ما ياكل من عنده، هاي ظلت كيفه. زين ام علاوي هنا طبعا فطومه منتجت لي هذا الفيديو ومنتجته بالمقلوب يا شقلوب، يلا تحملها حاطه الخبز قبل تشنق. سمعا حبيباتي يا بعد روحي، هاي اول فقره طيتشن اياها على المفاطير اللي عندك مفطر، انه جدتك شنو هي الفطور والسحور. ام علاوي شو نحتار شو نسوي احنا لا تحتار، شوفا نجيبن ورقة وجيبن قلم، وشوفا هو شهر مو شهر 30 يوم، انتن كل سوون برنامج، سوون 4 أسابيع. زين هسه اليوم، هسه نقول اليوم بدينا أول أسبوع برمضان، انت مثلا أول يوم تسوين مثلا قولي تشريبه، وتسوين وياها نمنمات، ونمنمات مو هواي، اي مو تكثرين يصير يتبع ثور، لا شوي شوي، المبذرين اخوان الشياطين. هاي هنا زادت شوية من العجينة وقالت يما سويها اللي سنة خليتها سويتها كبيرة. اسمع ثاني يوم مثلا تسوين مطبق، خوش هاي انت تحطينها بورقه حتى ما تحتارين، بورقه وقلم. انا ما اسجلها بورقه وقلم، بس اسجلها بدماغي، خاف تنسين انت سجلنا بورقه حتى يصير الكن روتين، هذا بعد التن ما تحتارن. يوم ثالث مثلا تسوون تمن ومرقه. يوم رابع مثلا سوى لكن كبه، جدر كبه مالت مرقه وياها مثل هاي الحبشكلات مثل ما قلنا الزايدة والناقصه والحمد لله والشكر. يجيك مثلا يوم خامس فاشتهيتوا السمك، لازم واحد ياكل سمك برمضان، لا ما ناكل سمك، مثل سمك. زين يوم سادس مثلا سوت انت شو سويت؟ قسمنا شنو الاكلات اللي انتم تحبونها دائما، يعني هو ترى رمضان نفس فطر، بس راح تزيد وياها هاي الحبشكلات، صح لو كذي؟ صح ام علاوي. وحتى هاي الحبشكلات مثل شعرية، مثل كاستر، مثل القيمات، هاي يومية شكل، مو كلهن تشكلهن بيوم واحد، وحتى الصايم يمل. اي والله شوربة وما شو كنا اول سماط وثاني سماط، اخر شي بعد الصايم يظل ما يشتهي، ما يشتهيهن. بس اليوم سويت القيمات، باكر اسوي محلبي، عقب اسوي شعرية، ها ويا شربت ويا لبن ويا ما ادري شنو، يلتم الصماط. صح لو كذب؟ هذا الروتين اتبعنه والله. من يخلص هذا السبوع راح ينعاد السبوع الثاني. الاكلة اللي كليتيها اول يوم بالسبوع راح تاكلينها اتهمه نفس الشي بالسبوع الثاني، وهكذا وهكذا.